رسالة من تبوكة لكل السحالي اللي بالدنيا. عوفن الرجال المتزوج عوفن يا سحالي يمسح سلات. ليش ما يعجبكم بس الرجال المتزوج تهجمن بيته وبعدين تعوفنه؟ سحلية بنت السحلية عنده مشاكل ويا زوجته، ما عنده مشاكل ويا زوجته. انت امك شعليها؟ امك شعليها؟ هم متفاهمين. طلعوا من حياة المتزوجين يا خرابات البيوت العمرانة. عوفوا الرياجيل المتزوجين، مالكم شغل بيهم. انتو تطلقن من رجولتكن على مود تروحن تعاشرن واحد متزوج. عوفوا المتزوج زوجته من غضب الله على راسكن يا طراقيع. لكن انتن مو نسوان طراقيع، وحق هذا الله طراقيع وهجامات بيوت. انتن بنفسكن ما تعرفن شو تريدن، شو تريدن انتن. يعني اكو وحده تتطلق من ابو اولادها على مود تروح تهجم بيت ثاني؟ هجمتي بيتك وبيت رجلك وتريدين تهجمين بيت مرة ثانية. غضب الله على راسكن. يما مين جايبات الحيل والقوة؟ يما بس مو صوتشن، صوت أهلشن اللي يشجعوشن على الخراب. يا خاينة يا بنت الخاين.